ربنا يرد السلام. سلام عليكم. تشوف الخير طول عمرك يعني تقوم تقف من على الكرسي بتاعك، تزور بيت النبي اللي ترفع ايدك الاتنين لفوق وتسقف للأرض. معلش النهارده فرحة النهارده اللي بيحب اللي جنبه الخير يقوم يقف من على الكرسي بتاعه. اللي بيحب اللي جنبه الخير يقوم يقف من على الكرسي بتاعه. ابوك راجل اللي ترفع ايدك اللي تسلك فوق لو رزقك على الله قوم اقف من على الكرسي بتاعك. لو رزقك على الله قوم اقف من على الكرسي بتاعك. تزور بيت النبي اللي ترفع ايدك الاتنين لفوق وتسقف للورا.